ها انتم الاخوان، واخيرا سفاير الرئيس طريق باش الشريغو. واحد الرئيس ضرب واحد الدرعي اي قداش، اللهم بارك اللهم بارك، الله اكبر تبارك. السلام عليكم الخوت، نتمنوا تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جد جد جيدة. اليوم الاخوان واحد طريصه خفيفة ظريفة ان شاء الله. اليوم جاي نصيدوا في ال surf casting. بالنسبة للكسبه ديالي ها هي الاخوان، المونتاج اللي داير ان شاء الله montage simple. كاينه بلومه الفوق وكاينه هاد العقيقة هادي بلومه ديال 150، وكاين هاد الميريو هذا تقريبا واحد 50 سنتيم، وداير واحد السناره ديال 14. مونتاج عادي، هذا مونتاج اللي كنصيدو به ديما، نهار تعلمنا وحنا كنصيدو به، كنستهدفو به جميع الاسباب. وان شاء الله اليوم نصيدو شي حصيله ان شاء الله ونفرجوكم معنا، خليكم معنا. السلام عليكم الخوت. بالنسبة للمونتاج راه وريتو لكم قبيلة، وراه زدت السناره ديال 13 ودرت السناره ديال 14 ودرت جوج طعمات على هذا الشكل هذا، على هذا الشكل راه ما يتقابلوش واخا هكاك، درتهم في ميريو واحد، درت وحده لتحت وحده لفوق. ها انتم وحده فيها البطاطا وحده فيها القمرو، وغنمشيو نشحطوها ان شاء الله على مولانا. خليكم معنا مع التشحيطه هذه. بسم الله، توكلنا على الله. انا راه زيت، راه زعمت شوية لداخل باش نخرجها مزيان. بسم الله، اللهم بارك. مزيان تشحيطه باش يلا يتم جاي يتلاقى معاها. بالنسبة للمصيده الاخوان راه طماريس، بحر طماريس، تبحيره في شهر 10 هي شهر 9 هي هذه، راه ما كيكونش بنادم العائلات، بنادم قليل. حتى البلاصة اللي جينا ليها راه ما قليل اللي كيجي ليها، قليل اللي عارفينها. البلاصة راه زوينة بزاف بالنسبة للعائلات اللي باغي يجي وعائلته ما بغى يشوف حتى شي واحد، يشوف شي واحد كيعوم مع عائلته، راه بحر زوين هذا تجي تعوم فيه انت والعائلة، كيكون خاوي فهمتي. غير هو ديما كما كنقول انا ديما في كل فيديو، ديما ردوا البال في البحر، ما تخليوش الدراري الصغار انهم يريسكيو بزاف، ولا ديما عينك معاه، حيت راه تغمض عينيك راه يمشي لك دري صغير ولا شي بنيته صغيرة. وان شاء الله خير، خليكم معنا. واحد المعلومة خفاف ظراف بالنسبة لل surf casting، الصيد هاد التقنية ديال الصيد ديال ال surf casting هي تقنية زوينة الاخوان. بالنسبة للمبتدئين اللي جاو يصيدوا، حاول الا كنتي غتجي اول مرة تصيد ما كتعرفش تلونسي ما كتعرفش تشحط، حاول تشوف شي بلاصة خاوية اللي ما يكونوش فيها الصياده وصيد فيها، وحاول تعلم غير تلونسي مزيان باش حتى الا تعلمتي تقدر تمشي حدا الرياصه وتشحط حداهم وسط منهم وما تتقابلش معاهم فهمتي. تفادى انك تقابل مع الرياصه، حيت كل واحد وكيفاش داير، وكل واحد والعقلية ديالو. تفادى المشاكل باش ما تحقدش على هاد الهواية، راه هواية زوينة. وحاول تشوف الناس اللي يعطيوك المعلومة تكون صحيحه. وبالنسبة للناس اللي كيسولوك واش كاين شي حوت، راه حشومه تسول الرئيس واش كاين شي حوت، راه كتاخذ matériel، كتاخذ بزباله ديال الفلوس، كتاخذ قصبه زبالة ديال الفلوس هي وماكينه و matériel، يعني غير كتمشي كتقدى انت بغيتي غير تمشي تقدى باش تصيد، راه كتقدى واحد 100 درهم ولا واحد 120 درهم حتى 300 درهم غادي لل matériel. à part القصبة والماكينه، كاين اللي كيشريها ب 5000 درهم، كاين اللي 6000 درهم، كاين الماكلة اللي واصله 3000، 4000، 5000 درهم، كل الثمن ديالو على حساب التقنية اللي غتصيد بها. ايه، ولا جيتي تصيد حاول ما تقولش واش كاين شي حوت، تقدر تقول واش كاين شي قيصر رايس، واش بحال هكا، تسول الاسئلة بحال هكا، حيت الناس كتجي ماشي باش تشد الحوت، كنجيو حنايا باش كنفرغوا هذيك الطاقة السلبيه، باش كنرجعوا ايجابيين واحد شوية وكنتاقلموا مع الحياه. اغلبية الرياسة كيجيو غير باش يديفولاو وصافي، ما كيهمهمش تشد الحوت. هو الا شديتي الحوت كتكون واحد الحاجة زوينة كتزادك في سميتو. ملي كتشد الحوت كتولي motivé كثر بانك ما شديتيش الحوت. ولكن الا ما شديتيش الحوت راه ماشي مشكل. الاخوان، كاين شي رياصه اللي كيصيدوا دايرينها مهنة صعيبة بزاف، بحكم انا كنت كنصيد مده طويله. تصيد بالقصبه هي راه ما ساهلاش. باش تجيب الحصيلة كل نهار خاصك تعرف المصايد، خاصك تكون عارف البحر، خاصك تكون كتعرف بزاف ديال التقنيات باش تولي رئيس حقيقي وتكون كتاخذ منها طرف ديال. وما كنصح بها حتى شي واحد يردها مهنه. خذها كهوايه، تقدر تنفعك من هنا لقدام في شي حاجة اخرى، وباش تاخذها مهنة ما كنصحش بها حيت صعيبة بزاف وكاين محسن، فهمتي، كاين محسن. ونتمناو ان شاء الله خير والله يسخر للجميع. ولا كانت شي معلومة راه غنبارطاجيوها معاكم، ولا كانت شي حصيله ولا شي قيس ولا شي حوت راه غنبارطاجيو معاكم ان شاء الله. راه ما جيتش غير بوحدي، راه جا معايا الرئيس، راه هو يقدر يبان لكم، راه هو مشى حدايا، هو راه غادي يمشي يشوف القصبة ديالو. ان شاء الله الا كانت شي حصيله ولا كان شي قيس زوين، البحر دابا يلاه جاي، غنقصروه ليه لا ما يعمر، وديك الساعة يكون ضارب النص في الدفعه، ديك الساعة هذا يتحرك الحوت. الحوت راه كياكل في المجيه ديالو وكياكل في الهربه، والرزاق الله، هادشي اللي كاين. السلام عليكم الخوت. المهم راه صيدنا واحد ساعة ونص تقريبا، وكي ما جابش الله كانوا شي قيسات خفاف، ولكن غير القرفوح الصغير. البحر يلاه جاي دابا، غنتغداو ان شاء الله فهمتي، نرجعوا الطاقة ديالنا، وديك الساعة نوضوا عاوتاني نشحطوا عاوتاني ونصيدوا. الصيده ديال ال surf casting هي صيده زوينه، ولكن في نفس الوقت ما كديرش حركة بزاف، ما كتكونش active، فهمتي، غير كتشحطها وكتسنى. كيكون عندك خبره مع البحر، كتكون كتعرف واش البحر زوين ولا البحر ديال فيه الحوت ولا ما كيقيش، كتكون عندك واحد شوية الخبره، ولكن كتبقى ديك 99% غير ديال الله سبحانه وتعالى. الا كانت مكتبه لك شي حاجة راه مكتبه لك، ماشي بحال spinning ولا البيلوطه، عندهم تقنيات خاصة ديالو. كتمشي كتشوف البحر كيدير، كتدخل كتدلي المرة الاولى، الثانيه، ما كيبانش لك، كتمشي عاوتاني للمصيد الثاني، الثالث، الرابع، الا ما قاسش لك كتسنى ثاني الدفعه، كتحبس كتسنى الدفعه، ولا كان دافع كتسنى الهربه. الا كانت شي حاجة داك الساعة في الهربه ولا في الدفعة راه غتقصر، الا ما كان والو راه ما كاين والو، فهمتي. spinning هو تيعتمد على، السلام عليكم ريس الله يحفظك، كيعتمد على sport، تكون شوية sportif، تكون قاد بعدا بدنيا، وتيبغي ال risque بزاف انك تدخل لداخل، تدخل، فهمتي. التصايد كيكونوا شوية شي واعرين واعرين قاصحين، وكتبقى تصيد بالتقنيه ديال الترصد وصافي. كتبقى حتى هي كتبقى صيده زوينه، شي نهار غنجربها معكم ان شاء الله. غير هو البحر دابا باقي ماشي ديال الدرعي، نتسناو مازال واحد شوية قساحي وعار واحد شويه، حيت السمك المفترس تيخرج فاش يكون البحر قاصح، كيخرج يصيد في البحر قاصح. ان شاء الله نديرو شي صيده تكون spinning تكون زوينة ان شاء الله. دابا غنقصيو نعمرو كروشنا ونوضو ان شاء الله نصيدو عاوتاني على مولانا. ها انتم الاخوان، واخيرا سفايا الرئيس طارق بهذا الشريغ وهذا، اللهم بارك. ها هما كما كتشوفوا، الحمد لله كاينه الحصيلة واحد 300 غرام، واحد القريفيح 300 غرام. المهم ماشي بحال والو. انا يلاه نط بغيت نشحط، ولكن هو كان كيجمع ما رديتش ليه البال. المهم شريغو زوين وصافي على مولانا. إيه، بسم الله. درت ديك النهار ليها. بنادم هذا. كبار من هذا. واحد الشرغو اللهم بارك ديال الريس، هاتي باقي مريق هذا. لاحظ ديال الرملة واخا كيكبر السنان ديالو تيبقاو، فهمتي، صغار، ماشي بحال ديال الصخر. واش تجي هنايا؟ واحد. هذا بحال ديال القبيل هذا. اللهم بارك. واحد الرئيس ضرب واحد الدرعي، هادشي كيبان ليه ملي تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. درعي درعي قداس، اللهم بارك اللهم بارك. كنصوروه معاه. اللهم بارك درعي. شوفوا الا بغيت تصور معاه تصوروه معاه. السلام عليكم. الله اكبر. هذا كامل، هذا كامل مشى، هذا كامل ضاع، هذا كامل ضاع. كنضربو قليل. ضارب شي بلاكري، شي بلاكري، ضارب شي بلاكري دابا. ولكن راه باقا ريحته، لا ريحته زوينة صح، والله الا ريحته زوينة. هذا الطاجين، طاجين هذاك، تبارك الله، طاجين مخير. شفت لي بحال هكا. اللهم بارك. هذا ما تلوحوش اصاحبي، هادشي راه باقي مزيان. شي هذا غيكونوا شادينو لداخل ولا شي حاجة طاح عليهم. عرفتي جاي بحال هكا بحال المغرب، جاي من هنا وبان لي واحد الله يرحم لك. 5 كيلو. حتى انا شديت واحد 5 كيلو، حتى انا شديتو ليه في السوق بلاستيك 5 كيلو. هادشي قداش راه وحش، ولكن راه في شهر واحد. شوف راه باقي مزيان. لا مزيان هذا، نقية هذا غتنقيه. هادشي داك الراس ديالو راه زوين هو. الراس مشى. انا الحاجة الوحيدة اللي كنموت عليها في الحوت هو الراس، حيت هو اللي فيه هذاك الزيت، هو اللي كيطلق هذيك البنه. خاصك تقلب وتشوف شنو واكل هذا، راه خارج من الليل. ها؟ حتى دايز في الذبيحة هذا هو نقلب. بدات كتنفخ سميتو هذا بعد الحمد لله ما ضاعش. في شي 3 كيلو هذا ولا شي 2.5 تقريبا، شي 2.5. طعمو بيض. هو بيض اللي يدير الرماد. هذا مفنير شي واحد، هذا شكون هذا؟ عرف شي واحد هذا، ولكن راه ما ضاعش، راه ما ضاعش. نشوفوا واش واكل ولا واكل ولا شي. حتى شكون هو مصاب مسكين والله ما صايب. لا زوين زوين، بصحتك بصحتك زوين. صحة. دابا هذاك الدرعي هذا وقع على حول كيبان على انكري ولا شي، علم الله كيفاش خرج. المهم راه رزقو هذاك الدرعي، ولكن راه درعي تقريبا راه فيه شي 3 كيلو، 3 كيلو، 3 كيلو ونص. راك شوف في الفيديو. هذا كان دابا ساوي واحد، هذا دابا ساوي واحد 600 درهم، 700 درهم بحال هكا. حيت دابا الحوت ديال القصبة الاخوان راه ما تقارنوش ما ديال الشبكة ولا ديال البلانكري. الحوت ديال القصبة ديما تيكون غالي، واخا تشرغوا فيها داك كيلو 500 غرام 600 غرام راه كتبيعوه بهذاك 80 درهم 90 درهم، فهمتي؟ داكشي علاش بنادم كيتنشب. ميت هذاك، ميت ميت. غيكون شدو شي رايس بلانكري ولا شدوه في الشبك لداخل وطاح لهم. قلت لك راه ميت هوايا، ولكن باقي مزيان. لقى ريحو البحر، زارو زارو زارو، ربي بغى ليه. انت قبيلة جريتي ليه داك الجرة، عاوتاني قطعتي، عاوتاني قطعتي. هاي التشبيطه عندي. مشيت صورت وجهو داك ما بقاش فيه الوجه، ما بقاش كيبان الوجه ديالو مزيان. وكان راه فيه شي 3 كيلو، غير شي 700 درهم ولا شي 800 درهم تقريبا. حيد ليه الراس، باقي ما فيه لا ريحه لا والو، مزيان غيستافد منه بعدا وصافي. الارزاق بيد الله الاخوان، راه ما كتعرفش حتى كتلقى راسك ربي رزقك بشي حاجة كاع ما انت كاع كنتي كتسنى فيها. ودابا السيد دار السبب، جا كيصيد وكل شيء وربي رزقو داك الدرعي كما شفتو. هو واخا واكل منه الحوت، واكل ليه العينين، ولكن راه باقي مزيان، راه باقي دايز في الذبيح. ان شاء الله يكون خير. شوف الا كانت شي حصيله ولا كان شي جديد. الدراري تبارك الله، الله يعمرها دار، راه واخا صورتش ما قالوش لي لا ما تصور ما والو، واخا ما كنعرفهمش كاملين، كنعرف شي وحدين فيهم. المهم الناس مفتحين وصافي، ما كاينش هذيك اللعيبة ديال لا ما تصورش هي الحوت. وقبل راه partagea معايا كاع الحصيلة وقال لي صور مع راسك. الدراري الله يعمرها دار، يستاهلوا ما كثر، والله الا يستاهلوا ما كثر. يلا نخليكم ان شاء الله ماشي ضريبة اخرى على المباشر.